السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هعمل لك يا كريمة الرز زي ما طلبتي مني اهو. حطيت سمن وعليه شعرية وهقلبها لغاية ما الشعرية تاخد لون واكمل معاكي الفيديو للاخر. كده الشعرية بدأت تاخد لون اهو، نزلت عليها بالرز وهقلب بس لغاية ما يتشمع. وهوريك يعني ايه يتشمع. كده الرز اتشمع. بصي حطيت له الملح وحطيت سنة فلفل اسود كأنك كده ساقياه شوربة. هقلبه برضو تقليبة. بعد كده انزل عليه بالمية، مش لازم مية سخنة، انا بحط له مية باردة عادية يعني مش لازم سخنة. وهقلبه تقليبة. متنسوش اللايك يا جماعة. كده هي النار العالية خلاص، كده هو بدأ يتشرب، فهوطي عليه بقى واسيبه شوية. كده خلاص تقريبا بعد ما وطيت عليه استوى تماما اهو. هقلبه تقليبة، بس هو محتاج شوية مية كمان، هزوده شوية مية كمان واغطي عليه حبة كمان. بس جربوا سنة الفلفل الاسود دي هتخليه جميل. متنسوش الاشتراك في القناة يا جماعة، ودعمكم والله بيفرق معايا كتير. كده هو خلاص استوى اهو. انا كنت عامله معاه بيكاتا بس بطريقه برضو مش مكلفه، حلوه كده. بعد ما غرفته، ده الصوص بتاع البيكاتا، هنزلها برضو على القناه ان شاء الله. بألف هنا.